لن ترى سواه في الوجود سرا وجهرا أيها المريد. ألست تسمع كلام الله وقال لا إله إلا الله، إذ ربنا الكريم ليس في مكان ولا زمان له ولا زمان، صفاته في أول وآخر، هو الوجود باطن وظاهر، كيف يرى سواه في العوالم أنوار كنز زهور العالم، المحجبون صفاته في العالم حجاموا ماتوا ممات النائم، إذ قوله أن يستوي الإسنان حي وميت مدى الأزمان، فاصبر على مرادي يا عاقل، مراده يكون عند عاقله، ولا يكون قد في الدارين إلا مشيئة عن الرحمن، هو السميع والبصير والعليم، يغفر لي الخبير ذنبي العظيم، لا غافل سواك يا غفار، أنت المجيد واحد ستار، لا مانع المولد سوى منان، عديلنا الإسلام والإيمان، يا ربنا الكريم يا منان، ارزق لنا العلوم كاليقين، ديننا الإسلام ودين المعرفة، بالعلم والتقى وزين معرفة، وكل علم لا يعود بالهدى، وطاعة المولى فداء والردى، جهلا وكبر قد يعود أسفلا، تواد والخضوع أحلى الأنين، قال النبي المصطفى الأمين، عجبني ربي بأحلى كلام، هو الحبيب أسوة الإسلام، إيمان والإحسان زدنا يا سلام، عبادة الصلاة إن تكمل، الأضاب والخضوع فيها أكمل، مدينة فاس مدينة ذكر الله، قرآن والصلاة نور الله، مدينة كن وكن بسر الله، مدينة أركوها بفضل الله، معرفة الله وتقوى الله، أساسها القرآن سر الله، إن العلوم والعلا أقران، إن اليقين والهدى أقران، قال الحكيم جوار المنير في عمق خنزير الأخ الهدير، علما بأن الله واحد السماء، معبود بالحق سوى خلقاء، أحلس له دينا بقلب والعمل، سرا وجاء عابدا المولى، آيات ربي في قلوب نور، مسائل واليقين كل زمان ما جرى
أزماني مادي وآتي جاء في القرآن نبينا والأنبياء هادي قد بينوا علما بما سيأتي عليهم الصلاة ربي وسلام اغفر لعينهم ذنوبي لا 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 لا
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الوحيد لا إله إلا الله البشير لا إله إلا الله